عسلامة يا جماعة. hope you're doing well. كيما prévu في séance هذيا باش نحكيو على l'art islamique. ماذا بيا نشكر يوسف اللي عمل لي l'affiche, il se reconnaîtra. Donc merci يوسف. باهي de préférence نبداو نفسروا quelques termes. D'abord l'art islamique. L'art islamique هو مش l'art اللي يصير في بلايص العبادة وإلا les lieux religieux. هو tout type d'art اللي ظهر في حقبة انتشار الإسلام واللي اختلط بياسر حضارات مختلفة كما العربية، الأندلسية، البيزنطية، العثمانية، الصينية etc. على عكس l'art chrétien ولا l'art poétique اللي كان الغول نتاعو soutenir la foi religieuse, le côté religieux في الفن الإسلامي il est vraiment minimal. خاطر ici on parle pas d'islam avec un grand I qui est donc une religion, mais on parle d'islam à la fin S, autant que حضارة عريقة احتكت بياسر شعوب وعطتنا cette belle diversité artistique. Pour encore défendre ma thèse, l'art islamique n'est pas un art religieux. راهو في عهد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما كناش نحكيو على فنون إسلامية وإلا عمارة إسلامية اللي كانت بطبيعتها بسيطة ياسر très minimaliste vu que الإسلام انتشر في الغزوات والحروب. Du coup la guerre والترحال هكايا ما كانش يخلي المسلمين القدامى يتلهوا ياسر بعمارة متاعهم. لي زار اسلاميك تاثروا ياسر بالحضاره البيزنطيه وبداوا مع الحضاره الامويه واحتكوا بياسر حضارات كيما الحضاره الاوروبيه. اسو بروبو نجمو ناخذو ليكزامبل نتاع لو موزي دو لوفر اللي تشيد بعد لا ريفوليوشن فرانسيز وتملي بكنوز نتاع لا فامي رويال اللي فيهم اون بون بارتي دي تريزور دو لار اسلاميك من هدايا والا غنائم تاع حروب. هكايا علاش اضطروا انهم يعملوا une partie à part entière dédiée aux arts islamiques. art islamique à la fin S. باش نوريكم علاش نحكيو على des arts islamiques à la fin S. En fait, على خاطر نحكيو على diversité artistique اللي أصلها une diversité culturelle اللي باش نحاولوا نراوها à travers des images de trésors des arts islamiques. Donc cette séance interne, elle sera plutôt soft. On va pas essayer, on va en fait essayer d'enrichir notre culture visuelle sans trop entrer dans les détails historiques. Donc on va commencer avec l'art des verriers اللي اكتشفوه العرب. donc عنا هوني إبريق من البلاور يجسد حرب المغول ضد المصريين. الإبريق هذايا تصنع في المماليك في مصر اللي يحكي على انتشار الإسلام في آسيا الوسطى. دونك هوني فما تجسيد لحرب المغول. كيف عنا أواني من البلاور المذهب تصنعت في مصر كيف في نفس البريود. ce verre atypique émaillé et doré اللي ما نلقاوه كان en Égypte et Syrie, c'est concrètement le symbole de l'art islamique. Concernant l'ivoire زايدة باش نوريكم un très beau chef d'œuvre, une boîte مصنوعة من العاج تنحتت في جنوب إيطاليا اللي هي تمثل نموذج حي على احتكاك اللي صار بين المسلمين ومعناها والأوروب. فما عبيد واقفين في الكوان لابسين عمامة إسلامية. دونك هوني نجمو نراوهم منيح كيف هوني. دونك والنحوت اللي فيها الكل مربوطة بالعالم الإسلامي. جوست الصنع هو صنع إيطالي. encore في الأندلس باش نلقاو دي بواط كبار منحوتين ومصنوعين من عاج من نيب واحد كانوا يهديوهم للملوك. ركزوا مليح على الكتيبة وليزيماج اللي منحوتين avec une grande subtilité. دونك هوني كتيبة en calligraphie وهوني تصاور دونك متاع طاوس متاع شجر متاع عبيد. باش نخرج شوية على التسلسل الزمني ونمشيو شوية لازي اون اند بيسك حكينا على النقش على العاج. خلينا نحكيو على النقش على الرخام وناخدو كاكزامبل قصر تاج محل وين فما ذريع الشهجان ومرتو اللي فيه سيسان انتيرمون ان ماربر اسمهم الجري اللي هما منقوشين ومنقوبين كي يتعدى فيهم الضوء معناها في النهار فما جو دو لوميير ياسر مزيان. بالنسبة للحضارة الأندلسية عنا الملكة إيزابيل دو كاستي استرجعت لإسباني معناها en 1491 tandis que المسلمين نشروا الإسلام en Asie وين وصل للصين. دونك هوني باش نحكيو على لابوتري شينواز الخزف الصيني. عنا الطبق هذايا اللي هو
كان مش فيه كتيبة معناها en arabe impossible نقولوا اللي راهو صنع إسلامي دونك هذه هي الكتيبة اللي بالعربي تنجموا تراوها هكا. تصنع في إيران il est inspiré de la culture chinoise اللي تستعمل couleur واحد في les objets artistiques بتاعها عادة الأزرق pour imiter des pierres précieuses et dans ce cas la pierre de turquoise اللي هي هذه. on parle donc d'article monochrome اللي فيه couleur واحد presque. نمشيو توا للكاليغرافي فن الخط العربي. دونك باش نوريكم اكبر مصحف في العالم اللي حكيته حكايه ان فيت فما خطاط اسمه عمر اقطع في عهد تيمولان في ايران ما بين القرن 11 و 12 اللي عمل اصغر مصحف في العالم وكان بالرسمي صغير ياسر اصغر قران تنجم تتخيلوا في حياتك وهزوا للحاكم كي يتي دونك ديسو وراه وقتها ديسوار لو سلطان ما en fait ما هيش حكاية سهلة معناها تنجم ينجر عليها مشاكل في خدمتك مشاكل في حياتك اتسيتيرا. دونك عمر وقتها ما وقفش غاديكا ورجع في الساعة معناها للدار متاعو وقعد يخدم على أكبر مصحف في العالم اللي صحة فيه طولها 2 متر وهزوا بعربة للشاتو. دوكو السلطان وقتها il était finalement فرحان و en fait المصحف هذا عنا منه 2 باج في متحف اللوفر. توا puisqu'on a abordé le sujet de la calligraphie خلينا نحكيو شوية على الكاليغرافي. tout d'abord للعباد اللي ما تعرفش خلينا نفهموا الكاليغرافي. الكاليغرافي هي tout simplement فن الخط وهوني باش نحكيو على فن الخط العربي باش نحاولوا نشوفوا الفرق بينها وبين الكتابة العادية. Donc l'écriture est le résultat d'un geste spontané, animé, تكتب من غير ما تخمم, tandis que la calligraphie est le fruit d'un geste régulé. L'écriture elle est non formelle, أي واحد يجم يعملها. La calligraphie est formelle, ما يجم يعملها كان un calligraphe qui a suivi un entraînement اللي قرا قواعد الكاليغرافي واللي عنده القدرة باش يعمل une composition esthétique réfléchie et soignée. شنو زاده l'écriture elle est destinée à être lue مجعولة باش تتقرا. La calligraphie elle est destinée à être vue comme une image. تنجم en fait تدخل لصالة X تلقاه معلق une image de la nature, un tableau abstrait, un portrait, alors que Y تلقاه معلق معناها تابلو فيه écriture en calligraphie. Donc la calligraphie هوني عندها un but esthétique. ما نقصدش انها ما تتقراش mais je prends un exemple, je dis n'importe quoi. كي يدخل un français لدارك باش يلقاك معلق un tableau en calligraphie ماهوش باش يقولك c'est quoi cette charabia je comprends rien. بالعكس باش تعجبو على خاطر finalement c'est un art. donc كان نرجعوا شوية للتاريخ باش نفهموا كيفاش الكاليغرافي جات. En fait قبل كانت فما l'écriture arabe اللي هي عبارة على des alphabets ظهرت في شبه الجزيرة العربية قبل الإسلام. ديجا قريش كانوا يحكيوا عربي. دونك بعدها بياسر تحديدا في الدولة الأموية لا كاليغرافي ظهرت وقت عبد الملك بن مروان اللي هو شدة الحكم بتاع الدولة الأموية في القرن 13 يجي هكاك عام 689 بعد الهجرة. وقتها en fait هو قرر يعرب الدولة الأموية خاطر en fait الدولة الأموية كانت تعتمد للغات أجنبية كما الفارسية العراق en fait الفارسية في العراق واليونانية في الشام. donc la calligraphie جات في لي دوكيومون نتاعو في الفلوس في لي مونيومون كما مثلا قبة الصخرة. باش نوريكم دو موني كاكزامبل اللي هما الدينار والدرهم واحد افون والاخر ابري لا ريفورم وزيدا كتيبة موجودة في قبة الصخرة. اللي نلاحظوه انه مالغري لا ديفيرونس دي ديمونسيون نتاع المخطوط واحد مكتوب على ورقة والاخر مكتوب على ساس لا بروبورسيوناليتي دون لتر بارابور ا اون اوتر في الكاليغرافي تقعد هي نفسها. معناها كي نقول اللي الآ أكبر بالباء أكبر من الباء ب3 مرات الحاجة هذه ما تتبدلش كواك سوسوا باش نكتب على موني وإلا باش نكتب على ساس كبير. باش تقولي كيفاش ils ont réussi à faire ça. eh bien باش نقولك اللي راهو كانوا يستعملوا في الميثود نتاع les interlignes des interlignes horizontales équidistantes et parallèles.
اللي حافظوا بيهم على la même proportionnalité quoi que ce soit باش نعملها في كراسة وإلا في ساس ما يتبدل حتى شيء. دونك هكاكا تسهل خدمة الكاليغرافي اللي هي en fait نفس الميثود اللي نلقاوها امبلويي في les cahiers à carreaux اللي نشريوهم من المكتبة. دونك فكرة les interlignes elle était inspirée من الكاليغرافي arabesque. فما حاجة بيزار اللي هي الكاليغرافي كانت موجودة ياسر وقتها في أول انتشار الإسلام معناها في الدولة الأموية. أما لي زارابوفون وقتها ما كانوش ياسر. العرب وقتها كانت تستعملوا وتفهموا اون مينوريتي اللي هي متكونة من رجال الدولة بيسكو عبد الملك بن مروان قرر تعريب الدولة الأموية باش تولي لونغ أوفيسيال متاعها هي العربي. ويستعملوه زادا المسلمين اللي كانوا يستعملوه كأيد à mémoire ما كانوش يفهموا العربي ما على خاطر سي ان عرب ما خاطر سي ان مسلمان كان يعرف اللي الكلمة اللي جات في القرآن في السورة إكس في الفيرسي إيكرايك هي بنت مش بيت وإلا نبات على خاطر أليبوك العربي ما كانش لا منقط لا مشكول كيما نجمو نراهوني سي فريمون ديفيسيل أنك تقراه حاجة صعيبة ياسر معناها encore moins كي تبدا كتيبة en calligraphie. Donc la langue arabe في عهد الدولة الأموية c'était juste une aide à mémoire للنصوص القرآنية. Bon, juste حاجة صغيرة pour le plaisir de vos yeux باش نوريكم le manuscrit coranique le plus ancien اللي نلقاوه conservé في l'université de Birmingham تجمو تراوه. نرجعو توا بالنسبة للسيستم كاليغرافيك اللي هو كالعربي لم نقط لا مشكول كيما رينا هكا malgré son omniprésence il était défectueux كي نحكيو على وظيفة القراية ليغ على خاطر حد ما كان يقرأ عربي encore moins كتيبة en calligraphie اللي هي فيها كوتي استيتيك معناها فورسيمون مش كيما الكتيبة العادية أصعب في قرايتها. باش نوريكم كإكزامبل اللي هي كاليغرافي نلقاوها في لادوم دو روشي à جيروسالم قبة الصخرة في القدس. دونك من هوني نستنتجوا اللي الكاليغرافي كانت موجودة ما كانتش موجودة dans le but d'être lue mais plutôt dans un but esthétique et surtout iconique symbolique. باش تقولي علاش ايكونيك سيمبوليك لشنو الترمز en fait هوني فما كيستيون كي سو بوز كان هي كانت جوست للبوت استيتيك علاش ما عملوش كيما البيريود بري اسلاميك واستعملوا لي ديسان. اي بيان على خاطر على عكس ما كانوا يخالفوا انه بوتيتر ديسان حرام ولا غير مرغوب فيه وانه الرسول صلى الله عليه وسلم كان يحرق في التصاور اللي هي ان فيت حكايه غالطين دابري لي هيستوريان. ان فيت لي مسلمون اختاروا انهم يستعملوا الكاليغرافي باش يثبتوا وجودهم على خاطر قبل معناها في البيريود بري اسلاميك اللي هي ليبوك دو ليماج اي دو لا بانتور كان البورتري دو اكس اللي شادت الحكم باش يتعاوض بالبورتري دو إيكغيك اللي بعده في الحكم. ألوغ كو هوني الحكاية ما هيش حكاية اون بيرسون هوني فما ثقافة جديدة فما عصر جديد فما ليترالمون حضارة جديدة. دونك هما ils voulaient s'imposer autant que des arabes musulmans à travers leur culture. Et donc ils ont fait recours à l'art et particulièrement à la calligraphie qui est l'icône et le symbole de l'aspect arabesque et donc de la culture islamique. معناها فما ترويج للتغيير التاريخي حضاري جذري اللي يوجولو à travers un changement visuel radical. Exemple, باش نوريكم la colonne de Trajan et la minérée de Jam. Donc, la colonne de Trajan à Rome نلقاو فيها des portraits de gens اللي هي هوني. La minérée de Jam باش نلقاو فيها des motifs mais surtout des versets arabes du Coran اللي تحكي على les alliés de Dieu أنصار الله اللي نجمو ينشروا la parole de Dieu sur terre. En plus la calligraphie كان عندها un aspect inaccessible ليومنا هذا خاطرها كما قلنا c'est un art formel qui demande des études de la réflexion أكثر من نوع آخر من les arts. Donc c'était un peu l'art inaccessible. وان بلوس دو سا كان ان فيت كانت معناها الكاليغرافي تستعمل اللغه العربيه اللي هي لغه سماويه اوترومون دي لغه الكتاب السماوي اللي هو القران كيما لا لونغ جويف بور التوراة والا لو لاتان بور لا بيبل.
دونك هذايا اللي قلناه الكل يظهر على عكس الكلام المتداول انه العرب المسلمين كانوا انتي ايماج على خاطر سيتي انتردي ولا محرم ولا غير محبذ، اللي هي حاجه توتالمون غلطه. l'image elle n'était pas interdite pour les musulmans non ni pour les non musulmans. بالعكس les arabo-musulmans aiment bien l'image, ils vivaient entourés d'images aussi bien qu'à l'époque du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam que في عهد عبد الملك. أما juste الكاليغرافي عوضت l'image ودخلت في التراديسيون voire في الهوية العربية الإسلامية. donc وقت الكاليغرافي جات elle s'est imposée على l'image والإيماج اندثرت. الكاليغرافي خاطرها كانت ترمز للحقبة تاريخية جديدة والديانة سماوية جديدة وللحضارة جديدة، وكان عندها غرض تزيين ضغط لدرجة انه عوضت ليماج الى بانتور ودخلت في الهوية العربية الإسلامية ce qui explique l'absence des images dans le monde islamique وإلا du moins خلينا نقولوا la rareté de l'image. باهي علاش la rareté non pas l'absence؟ على خاطر les musulmans نقلوا تراث بصري كبير ياسر. كي نرجعوا باغ اكزومبل للميناري دو جام اللي قلنا فيها des versets du Coran اللي يحكيوا على les alliés de Dieu contre les non-croyants واللي مكتوبين بالخط العربي en fait راهم مقرونين بتصاور في شكل زخرف. donc هوني الفيرسي coranique et l'image ou plutôt les motifs ils se complémentent ما كانوش عكس بعضهم. دونك هذه تصويره من البعيد على الميناري دو جاما. باش تقولوا لي بوتيتر انه فما دي هيستوريان يحكيو انه رسم لي زيتر انيمي معناها دوتي دون ام اللي عندهم روح، وكلمه مخلوق عنده روح في معناها عند معناها في الاسلام هو un être animé هو tout être capable de faire du mouvement. معناها الحيوانات عندهم روح خاطرهم يتحركوا، الانسان يتحرك عنده روح، النبتة ما تتحركش دونك ما عندهاش روح دونك نجم نرسمها. هذه راهي قراءة موجودة ياسر وياسر دي هيستوريان كانوا معناها معترفين بها، ولكن au fil du temps اكتشفوا اللي راهي هي غالطة. باش نعطيكم دي اكزامبل تثبت اللي هي غالطة. في الباتيمون هذايا اللي هو لا بورت دو تاليزمون في بغداد اللي en fait اكتشفوه في آخر القرن 12 وأول القرن 13، وهي en fait يومنا هذا malheureusement elle est détruite. معنا منها كان quelques images en noir et blanc كما تنجموا تراو هوني. donc نلقاو فيها des versets coraniques، نلقاو فيها des images des personnages mythiques. donc كان نقربوا هوني باش نلقاو un roi assis شادد deux dragons. dragon هو شخصية أسطورية شددهم من لسانهم اللي هي تصويرة ترمز للانتصار، وإلا أنكور دي كارو دو سيراميك اللي نلقاوهم في دي روين في حطام متاع دي مونيمون ريليجيو إسلاميك كما هذه مثلا اللي هزوها من ضريح الشيخ صوفي اسمه عبد الصمد، وإلا هذه اللي هي كانت في بلاد أرضية في إيران وين نلقاو en fait le bordure est une calligraphie d'un texte coranique qui entoure une image maîtresse représentant un oiseau et donc un être doté d'une âme مخلوق عنده روح. وإلا باش نلقاو أصلا التصاور اللي تجسد عباد et plus spécifiquement des messagers كيما رسول صلى الله عليه وسلم في تصويرة كيما تصويرة هذه اللي نلقاو فيها la remise de la pierre noire في الكعبة par le prophète محمد صلى الله عليه وسلم، ou encore des prophètes كيما إبراهيم عليه السلام يكسر في أسنان السبائيين. donc ما كانش فما ان بروبليم نتاع ايماج كومون بريتون، حتى ولو معناها فما هكا تصاور نتاع دي بيرسون تيولوجيك معناها انبياء والا رسل كانوا على ليميت في التصاور كيما هكايا كانوا ساعات يغطيو وجه الرسول. مثلا في التابلو هذايا دونك في التابلو هذايا عندنا ان ميساجي اللي هو قاعد يحرق في الأسنان
pour des raisons d'idolâtrie لأسباب نتاع عبادة خاطر الأصنام هكوما كانوا يعبدوا فيهم معناها هوني زاد الإسلام il n'était pas contre l'art visuel mais il était contre l'idolâtrie على خاطر ما فما كان ربي سبحانه نعبدوه أما tellement l'art islamique il était classé comme un art décoratif non figuratif معناها تزويقي لا تمثيلي الحكاية هذه انتشرت وولات comme étant une réalité artistique historique معروفة إلى أن في القرن 13 en fait 19 بعد ما en fait أقروا اللي راهو l'art islamique il exclut toutes sortes de dessins animés معناها décor doté d'une âme عنده روح en fait في القرن هكايا بعدها اكتشفوا لو شاتو نتاع قصير عمرة اللي هو تبنى في القرن الثامن ميلادي في الأردن دونك التصاور اللي فيه كانت حاجة شوكونت للمؤرخين لدرجة انه فما شكون قال نو سي بوتيتر انسبيري من الحضارة البيزنطية و ça n'a rien à voir avec l'art islamique جوست حاجة باش نمونسيونيها en fait الشاتو هذا ما كانش ان غي شاتو اللي معناها اللي يعيشوا فيه كان عبارة على ان سبا ولا حمام دونك سي في بور سو ريلاكسي وكان قصير عمرة يستدعي فيه أصحابه إتسيتيرا دونك هذا منظرو من البيت وهيكوما تصاور نلقاهم على الجدران متاعو بون بمفعول الماء والبخار والسخونية اللي كانوا غاديكا تصاور فسدو شوية باش نرجعو لموضوعنا en fait فما أصلا كان فما ابن أبي عاصم اللي هو مختص في علم الحديث اللي قال اللي لو بروفيت محمد كان يستعمل اون نات اورني ديماج معناها سجادة متاع صلاة اللي فيها تصاور كيما السجادة اللي معناها نصليو عليها اليوم معناها اليوم فيهم تصاور دونك سي تو افي نورمال باش نوريكم une interprétation du Coran en bande dessinée dédiée aux enfants faite par un artiste tunisien في les années 80 اللي هي معناها inspirée de la peinture persane البانتور الفارسية اللي وريتها لكم الساعة فيها تصاور متاع الرسل دونك نجمو زادا نحكيو على لا بانتور بيرسان اللي انتشرت في القرن 13 واللي خلقت لا بانتور هيستوريك ساكري تاريخية مقدسة اللي مثلا هوني نراو تصويرة أدون إيف آدم وحواء وإلا هذه نلقاو فيها يونس عليه السلام في بطن الحوت وإلا أنكور هذه اللي فيها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في رحلة الإسراء والمعراج دونك en fait ما كانوش معناها الإسلام ما كانش حاجة أنتي إيماج وإلا les arts islamiques ils n'excluent pas l'image حتى ولو il s'agit de personnes théologiques non c'est tout à fait normal خلينا نحكيو على l'image كيفاش كانت وقتها pendant l'ère de l'islam ce qui caractérise l'image c'est qu'elle était aplatie simple narratif تحكي حكاية simple avec une grande subtilité artistique دقة فنية كبيرة ياسر ce n'est pas l'art le plus impressionnant au monde mais c'est un art vivant ما يموتش يحكي معناها على حياة الناس donc peut-être le fait qu'il n'est pas le plus impressionnant خلاه يكون معناها il n'est pas tellement connu au jour d'aujourd'hui ماهوش معروف وخلى البعض يعتقد أصلا إنه il est inexistant مش موجود bien que il était vraiment très répandu avant mais finalement الحكايات هذوما ما تقعد كان معناها قصر متاع نظر les historiens متاع معناها 19e siècle mais au jour d'aujourd'hui العباد اللي تلوج والعباد اللي تقرأ وكل نلقاو معناها bibliothèque artistique كبيرة ياسر dans le monde islamique بالحق الإسلام معناها مش الإسلام ما نقولوا الحضارة الإسلامية نقلت معها تراث بصري كبير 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 ياسر ما يقتصرش جوست على ليماج ما يقتصرش جوست على الخزف ما يقتصرش جوست على الكاليغرافي ما يقتصرش جوست على النقش حاجة معناها فاست ياسر باهي جوست توا كنا نحكيو على لي زار اسلاميك القدم ماذا بينا توا نحكيو على لار اسلاميك كونتمبوران
خاطر في البروميير بارتي j'ai essayé vite fait باش إنه نكون معناها يكون عندنا une culture visuelle riche على خاطر ما شاء الله كيما رينا les arts islamiques ils sont hyper riches et diversifiés. Il est donc très difficile de dire s'il s'agit ou pas d'un art islamique. Deuxième raison pour laquelle j'ai abordé disons التراث الإسلامي الفني هذايا هو tout simplement خاطر باش نحكيو على الفن الإسلامي المعاصر اللي أنا واحدة من الناس نؤمن اللي هو فن يخضع للإيفولوشن داروينيان c'est-à-dire فما un art ancestral à la base اللي هو معناها il a évolué sans perdre sa spécificité pour en fait donner un art islamique contemporain منفتح على الفنون الجديدة وسورتو الفنون الغربية ولكن لا يقطع مع الفنون الإسلامية القديمة خاطر العباد كي تقولوا لها فنون إسلامية يمشي في بالها جست القديم alors que بالعكس عندنا فنون إسلامية معاصرة. Alors en fait s'affirmer dans ce monde n'est pas vraiment impossible على خاطر عندنا حاجة اسمها la communication non verbale نتاع لار اللي هي معناها un langage international ما حاجناش باش ان نفسروه il suffit juste انك تكسبوزيه انك تعرضه في دي كونفيرونس في دي سيمينار etc في دي غالري باش العباد تولي تعرف وتحكي عليه ويصير هيك سوا ديزون التلاقح الفكري والحضاري. علاش حكيت على هدايا؟ على خاطر en fait فما un groupe d'artistes هما pas forcément des musulmans ou des arabes mais ce sont juste des artistes fascinés par les arts islamiques اللي يشاركوا في des compétitions internationales ما بيناتهم compétition اسمها جميل برايس اللي يشارك فيها des artistes contemporains مهما كان دينهم وأصلهم qui se sont inspirés de l'art islamique et de la culture musulmane. l'aim نتاع الكومبيت هذه c'est montrer aux gens que الفن الإسلامي مازال صالح للاستخدام ومازال en fait يتماشى مع السوسيتي d'aujourd'hui et que surtout c'est un art vivant وعلى خاطر زاده c'est un art معناها ياسر مزيان وياسر عباد محرومين منه. دونك ندخلوا في صلب الموضوع. في التصويرة هذه عندنا l'artiste اللي اسمه لوران مارشال d'origine française اللي شارك بسيري سماها بيتي. بدات الفكرة وقتها انه كان عايش في فلسطين دونك في فلسطين. دونك بروجي بيتي هو انه حاول انه يعمل قاعة فايونس éphémère si vous voulez. علاش قلنا ان فايونس éphémère؟ على خاطر en fait الموتيف اللي انتم تراوه معناها في القاعة هذايا الموتيف هذايا صنعوا من البهارات معناها جاب بهارات من فلسطين وصنع بهم الموتيف اللي نلقاوه في الكارلاج في البيوت اللي في فلسطين. علاش عمل هكا؟ على خاطر كيف جيب البهارات دخل لودورا ودخل لي كولور اللي نلقاوهم معناها في فلسطين كواك سوسوا في العمارة وإلا في الطبخ. دونك ثم كيما الانتراكسيون ما بين لودورا وما بين العين كيف تغزر وكل شيء. الحاجة الأخرى أنه حب يوصل مساج en fait puisque هي الحكاية هذه مصنوعة معناها من البهارات من دي زيبيس تنفخ عليهم يطيروا. دونك هو حب يجسد en fait الفراجيليتي نتاع la maison وإلا plutôt مش الميزون autant que a house but a home في فلسطين vu que فما أوضاع نتاع حرب وكل شيء. دونك في أقل en fait دقيقة الشيء اللي انت معناها المنزل اللي انت قعدت تعبت ياسر باش تصنعه وباش تعمله وكبرت فيه صغارك وجبت فيه من روحك وجبت فيه من ثقافتك وكل شيء يصير ان بومباردمون ويتنحى ينفخ عليه شكون معناها ينفخ على البهارات شكون والخدمة هيكية كاملة تصير في الماء معناها تح في الماء. دونك بالحق العمل هذايا هو من أكثر الأعمال قربا إلى قلبي على خاطر المساج اللي وصلوا ياسر أقوي.
فما زادا ان ارتيست مغربي اسمه منير الفاطمي. اسم لوفغ متاعو العصور الحديثة تاريخ الآلة، اللي en fait استعمل فيها الكاليغرافي اللي هي en fait كاليغرافي تتحرك بالضوء. il s'est inspiré من فكرة مارسيل دوشون في l'art cinétique. donc نتصور تعرفوا مارسيل دوشون le célèbre مارسيل دوشون. donc الفكرة انه فما كتيبة اون عرب اللي هي تدور فيسع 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 لدرجة انه واحد عربي ما يجمش يقراها pour montrer aux gens que cette surconsommation اللي احنا فيها توا qui augmente avec une courbe exponentielle تخلي الواحد ما يجمش يفهم روحه والا اللي داير بيه، والا en fait تلقاه غير قادر انه ياخو هكا مومون دو بوز ويرجع ويشوف اش عنده في البيبليوتيك ارتستيك نتاعو، اش عند جدود، وش عند المسلمين جابوا، العرب جابوا، معناها اش فما في الحضاره الاسلاميه من ديزاغ وكل شيء خلينا ما نعرفوش اش عندنا. دونك حاول يجسد الفكره هذه اترافير لوفر ارتستيك نتاعو. عندنا زاده اون ارتيست لبنانيز اسمها ندى، خدمت على اون اوفر دار اسمها ساجات الاسمنتي، اللي هي عباره على زربيه نقولوا احنا معموله بالاسمنت en fait تنقشت عليها حروف en arabe en calligraphie. En fait c'est une technique japonaise. donc l'artiste هذه حاولت تحكي على الاحتكاك اللي صار بين الحضاره الاسلاميه والحضارات الاسيويه. علاش عملت ساجات؟ على خاطر en fait في الشرق الاوسط فما ياسر اساطير تحكي على الساجات. donc comme par exemple celui d'Aladin. à part ça الساجات هي حاجة مهمة ياسر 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 في الحضارة الإسلامية الشرقية. donc عند الشرق شو اسمه الساجات هي حاجة مهمة ياسر. donc باش نرجع لها البوان هذيا بعد. تو نمشيو للارتيست واحد اخر اسمه كامروز أغام، عايش في نيويورك، اللي حكى على العلاقة بين لار إسلاميك تراديسيونيل et l'art contemporain occidental. حاول يمبوزي لار إسلاميك في وسط un plan artistique contemporain occidental. donc لدرجة انه ce fond minimaliste contemporain il est vraiment معناها il n'est pas vraiment significatif. كان تنحي منه l'œuvre islamique اللي هي تمثل البياس ماتريس، واللي هي en fait عبارة على الإناء هذايا. سامحوني التصويرة مش واضحة ياسر. donc الإطار هذايا كان تهز منه البياس اللي هي inspirée de la culture islamique، يولي ما عندها حتى معنى. وكيف البياس هيك كانت نحيها من الإطار معناها هكايا اللي هو احنا نقولوا contemporain و abstrait، تولي كيف حتى هي ما عندها حتى معنى. دونك حب يخلق هيك l'interaction entre les deux mondes، ويظهر اللي راهي c'est quelque chose de vraiment nécessaire، ضرورية ياسر. donc les pièces en scène elle perd sa vivacité كي تخليها وحدها، والكادر contemporain il perd sa signification كي تخليه وحده، كي تنحي منه البياس هكيا. donc voilà. به نمشيو توا لان اوتر ارتيست اللي هو اسمه فايق احمد، اللي بدل كومبليتمون في السجاد اللي احنا قلنا عليه انه السجاد معناها حاجه مهمه ياسر. به احمد شامل، احمد حاول انه السجاد اللي هو عبارة على un objet hyper sensible dans la culture musulmane. genre بالحق tu as le droit à toucher à tout sauf السجاد في الحضارة الإسلامية الشرقية. هو بالعكس il a essayé d'oser انه عودل يخلق interaction ما بين معناها دو موند اليوم مفصولين على بعضهم كما لينا ساعة مع كامروز أرام، اللي هو حاول يخلق انتراكسيون بين لو موند كونتمبوران اللي هو اوكسيدونتال والموند ان فيت
ancien اللي هو islamique هونيا أحمد حاول إنه طول يدخل التوش contemporaine في l'art islamique ancien. Donc نجم نوريكم تصويرة أخرى كيما هي مثلا. بالحق سي تري تري بو اللي يعمل فيه. ان فيت جوست على معناها للمعرفة نسيت شني بالضبط البلاد مي ان فيت كي الطفلة باش تجي تتخطب لازم دار العروس يهديولها نوع متاع سجاد معين اللي كي يدخلوا معناها ضيفان للدار الطفلة هيكية معناها لدار بوها يعرفوا اللي راهو بنتهم هيكية باش تتخطب وإلا مخطوبة وإلا باش تعرس. دونك سوا ديزون راهو فما شكون متكلم عليها نقولوا احنا. وبعد ليك الطفلة كي تعرس التابي هيكية وإلا زربية هيكية خاطر هو سجاد كبير ياسر تهزو معاه للدارها et ainsi de suite. Donc c'était juste pour dire اللي راهو السجاد هي حاجة بريسك مقدسة عند معناها المسلمين معناها en général. Mais c'était tout en fait pour la séance d'aujourd'hui. حاولنا أننا نحكيو على معناها les arts islamiques à l'ancienne ou les arts islamiques contemporains. J'espère que ça vous a plu. Au cas